دعا الرئيس كاب جميع الفلول لإقامة حفلة ساهرة للاحتفال بعيد ميلاد أبو الفصاد بعد أن توقف عن الاحتفال منذ أن قامت ضده ثورة بنت حرام. وبعد أن اجتمع عدد كبير من الفلول وعدد أكبر من فارغ العقول، افتتح الحفل الرئيس كاب مقتبسا من بعض الأحباب قائلا: الغابة ست الكل وهتبقى زي الفل. فلولي الأعزاء وعصافيري الأوفياء، تحت رعاية إعلامنا الموكوس اجتمعنا هنا لفرفشة النفوس وتجديد المحبة والوداد لأخيكم أبو الفصاد. ودلوقتي كلنا نغني. وهنغني إزاي من غير موسيقى؟ ما التطبيل والرأس أسهل الأمور. كلام موزون. حس كده نبدأ المهرجان. يلا حالا بالا بالا نهنوا أبو الفصاد، حيكون عيد ميلاد الليلة أسعد الأعياد. هنوا أبو الفصاد. أنا طيب بنادي وبضحك على العيون، إنك طيب وهادي بتحافظ على الشعور، تفضح الحي وتكشف المسطول، لم تطلق خرطوشة ولا طلت رصاص، حيالله بس غاز. يلا حالا بالا بالا نهنوا أبو الفصاد، حيكون عيد ميلاد الليلة أسعد الأعياد. هنوا أبو الفصاد. على حبك امين يا ابو العقل صايع جنن ملايين، لخدماتك تسعيرة ظابط ولا امين، ايدك دي مرزبة على قافة الثوار، ادينا بقى استقرار. راجعين لسجنك والنبي خليك امير، احنا اخوانك يا باشا فكك من التحرير، مين يقدر يغشك وانت حميل امير، نفتح صفحة جديدة نحارب الارهاب، بلا ثورة بلا انقلاب. اسمعوا يا احباب من الريس كاب، الواجب علينا ناخده على حجرينا ونغني ونقول له انت نور عينينا، انت نور عينينا عينينا، لولا انت ما جينا ما جينا. كنبة ورمانة ملعتي صمد زهقانة، شوية عيال فلتانة ما بيحترموش الشرطة وقانون المظاهرات. انت نور عينينا عينينا، لولا انت ما جينا ما جينا.